Okay، السلام عليكم، شكو ان شاء الله بخير. رجعت لكم بالحلقة ال15 من سلسلة تختيم GTA San Andreas بهدوم الجيش العراقي والمودات. فاليوم يا ولد نحن نكمل التختيم ونتابع وين ما وصلنا بالحلقة السابقة. فيا ولد دوسونا like واشتركوا بالقناة كنتم ما مشتركين، وفعلوا جرس التنبيهات اذا كنتم ما مفعلين. فحلقتنا يا ولد اليوم اتوقع راح نسوي بها مهمتين، اتوقع مهمتين راح نسوي بهاي الحلقة. طبعا ما اريد اطول بالحلقة، فراح نسوي مهمتين بهذا الفيديو او ما نضايق انفسنا. Okay، طبعا جبت الهمر مال الجيش على مود هاي المهمة، رغم ما راح نحتاجها احنا. طبعا يا ولد السيارة هاي راح تلقوها موجودة بصورة الفيديو، بصورة الحلقة راح تلقوها. هاي السيارة موجودة، رتبت لكم الصورة حتشوفوها وطون رأيكم بالصورة وطون رأيكم بالسيارة. عم عليها العلم العراقي خالي، من اللي يحكي وياها؟ عليها العلم العراقي. Okay يا ولد، وصلنا للمكان المطلوب. يا ولد اشكركم جدا على التفاعل الاسطوري على القناة وعلى الفيديوهات تصير، وبالذات على الفيديو الراحل وصلتوه 1400 مشاهدة خلال يوم واحد يا ولد. اسرع رقم، اسرع فيديو وصل هيك رقم عندنا بالقناة. طبعا هم زين ما يصير جليتشات باللعبة من ورا الهدوم. بال cutscene اغلبية ال cutscene دا تطلع بهدوم الجيش العراقي، بدا يطلع بهدومه الحقيقية، لان تدرون هذا mod ركبته وخليته هيج، ولا هو بالحقيقة سي جي لابس هدومه الخضر، بس انا بخلال المودات سويتها هيج، خليته يلبس هاي الملابس. السوكيس فهذا المكان هذول قاطعين الطريق على جماعتنا، فلازم نقول لهم سلم لي. افتح طريق، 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 افتح طريق. قضيت عليهم، سلم لي. خلنا نروح نكمل على المكان اللي بعده. طبعا حلقتنا اليوم راح نروح بيها للوس سانتوس، لان عندنا مهمة من المهام بلوس سانتوس لازم نخلصها. نقولهم شلونكم، شلون هالشباب الزينة، شلونهم السيارات، انتو شلونكم همين انتو عندكم اخباركم اموركم. اقل احرقها للمدينة، اقل الا احرقها. ف okay خلينا نكمل، ما عندنا اي مانع واي مشكلة بن نتأخر. طبعا راح اطول شوية على مود السيارة ما جماعتنا يلحقوني يوصلون قريبين. خلنا نقتلهم قتل ذولي. طبعا شوفوا باللعبة حسب المودات اللي ضفتهن صار سي جي من انقنبص وشال سلاح اي كي ام ينام بالقاع، يعني ما يوقف ويرمي، ما يقنبص ويرمي. احد المودات ضفتهن للعبة. طريق ولا بالنسبة يعني باعة هسه مثل هسه باعة. شوف شلون انبطح، نام بالقاع. خلينا نفجر هذا السيارات عمود ينفتح الطريق. ثلاث صواريخ هجمت حتى المدينة هجمتها. Okay، حاليا فرغنا لهم الطريق. ياتهم الولد قربوا. طبعا حسب المودات اللي ضفتهن صاروا اللي يموتون باللعبة اللي نقتلهم ما يختفون، يعني مو مثل اللعبة الحقيقية بان يختفون باللعبة، اللي تقتلهم ورا 5 دقايق يختفي. ناس صاروا لا، تظل الجثث مجطلة بالشارع ورا ما ادري ايش قد يلا تختفي. طبعا هذا المكان اللي ودينا بيه هاي الشحنة، هم من نهاية هاي مهام هاي المدينة حنطب ونحرق المحل المكان. GTA San Andreas علي وياك تسوي مهامهم وورا شو وبنهاية المدينة تقلبها عليهم. ف GTA بيها مفاجآت هبلية. خلصنا المهمة يا شباب وحادونا الشرطة. حاليا حان وقت الشردة والعودة للمحطة البنزين اللي هو المكان اللي أنا متواجد بيه، فلازم ننزل ونسيف على مود نخلص من هالشرطة. Okay، نخزن save game. حلوة، صارت بال4 الفجر، فبدون اي تأخير ندخل مباشرة للمهمة اللي بعدها. افتحت بر زين، انا محضر المركبات مال المهمتين، مال المهمة ذيك والمهمة هاي، فمحضر الدراجة ومحضر السيارة مال الجيش، كنت محضرهن قبل لا افتح لكم التصوير، قبل لا اسجل الحلقة. راح نلحق هذا القطار من لاس فونتوراس الى مدينة لوس سانتوس. طبعا اعذرونا اذا شوية الاجواء ما تساعد، لان تكشف الدنيا باللعبة، دنيا الفجر بال5:30. طبعا ويا المودات اللي صارت باللعبة صار سي جي ايش قد ما يرمون عليه الشرطة ما يتدمج. خل ادوس لها لان راح يجي قطار يعبر، فخل امشي وياه بهذا السايد. شو تقول اني انا اسرع انا لو القطار؟ شوف القطار السرعة بقى اسرع من القطار. طبعا راح يجي قطار ثاني. هسه شو عنده هو القطار ذاك؟ حتى ماكو، ما اجى بعده. خلنا نرفع. يلا ايش قد بطيء. طبعا لح نروح، لازم علينا نقتله. هو تاجر مال مخدرات، راح يروح سافر من لاس فانتوراس الى مدينة لوس سانتوس، فمهمتنا بأن نقتله. خلونا نشوف شلون راح نقوم بهاي الشغلة وشلون راح نقتله. طبعا انا اللعبة قلت لكم مختمها اكثر من مكان، مختمها بالجوال، ختمتها خلال هاي المودات، وختمتها عن طريق البلاي ستيشن 2، لان تدرون GTA San Andreas صدرت ونزلت على البلاي ستيشن 2، وبعدين يلا شركة روكستار جيمز طورتها وخلتها تنزل على البي سي والبلاي. والاكس بوكس 360، وبالنهاية يلا نزلتها على الجوال. انا مختمها على البلاي ستيشن 2 وختمتها على البلاي ستيشن، على الاكس بوكس 360، وختمتها بالجوال. طبعا يا ولد يلا نريد نوصل، طولنا هواي، ما صارنا كما ما تأخرنا هواي عن القنوات اللي ورانا. طبوا 1000 مشترك واحنا بعدنا نراوح بمكاننا وما واصلين النص 1000 مشترك، نص 1000 مشترك ما واصلين، يعني 500 مشترك ما واصلين. فأريدكم الكل تشترك بالقناة وتفعل الجرس على مود، لأن محضرلكم سلاسل ودا أحاول أنزلكم، إن شاء الله ورا ما ندخل 1000 مشترك أو 500,000 أو 500 مشترك، إن شاء الله دا أحاول أدبر لكم Red Dead Redemption 2. أنا شفت هواي عليها طلبات بأن نريد Red Dead Redemption، نزل Red Dead Redemption، فدا أحاول أرتبها، دا أحاول أشتري الأجهزة تشتغل عليهن. فإن شاء الله من نوصل 1000، من نوصل 500 مشترك أو 1000 مشترك إن شاء الله أنزل لكم Red Dead Redemption. بس شي أكيد ما ننسى اللعبة اللي وصلتنا الأرقام هذن اللي هي جي تي اي سان أندرياس. طبعا لو تشوفون بهذا اللبس سي جي عنده سلاح بالجعبة اللي هو المسدس. طبعا هو هذا لازم نقتله، هذا قدامي عليه احمر. تقولون نقتله؟ لا، احنا ما يريدون نقتله هيك، يريدون نقتله بوقت ما دا يروح دا يبيع المخدرات. حاليا هو دا ينتظر تاكسي، جت له التاكسي، صعد عاد ابو التاكسي شو كنت راح يتحرك. لا لا لا، حفشل حفشل راح يكشفني. فشلت المهمة. شنو هاي؟ فيا ولد ما دام فشلت المهمة ما اقدر اطول لكم الحلقة، لان الحلقة المهمة الاولى شوية اخذت من الفيديو، طولت بالفيديو. لين انا اقدر اقول لكم وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك، والمهمة اللي فشلنا بيها ان شاء الله بالحلقة الجاية نرجع نلعبها وان شاء الله نخلصها بوقت قياسي. فاشوفكم بالحلقة الجاية، دوسنا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات، ومع السلامة.